بسم الله، السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين Education Academy. هاد لاشين كيف ما عرفتو خاصة بالديكور في المانجمنت، ليكونومي، الماركتين، لاغريكولتور اي لاغرواليمونتير. الدرس ديال اليوم غادي يكون في ليكونومي اللي هو خاص بالنسبة للناس ديال البكالوريال، ونبداو بالسيركوي ايكونوميك. مرحبا بكم جميع في Education Academy. واخا نبداو بالتعريف. شنو هو السيركوي ايكونوميك؟ سيركوي ايكونوميك regroupe tous l'économie de l'état اي سي زاجون، كيجمع لينا الاقتصاد ديال الدوله كامل ولي زاجون ديالهم مناش كتكون. هاد الشيما هادي كتبين الناس اللي كيسير لي زاجون ايكونوميك. فيها كنلقاو لي مارشي دي بيان اي سيرفيس، لونتربريز، لي زادمينستراسيون، الميناج اي لو ريست دي موند. واخا كما كتشوفوا هاد الاسهم كتربط من كل اجون ايكونوميك اللي عندنا في الشيما. هاد الاسهم كتعني لي فلي، سو سون لي فلي ايكونوميك. كما كتشوفوا هنا ليطا دونك سيركوي ايكونوميك كما قلنا كيجمع لينا كاع ليكونومي ديال ليطا. نتكلموا على لو مارشي دي بيان اي سيرفيس. لو مارشي دان بيان اي او سيرفيس est le lieu où l'offre et la demande convergent, où le prix et les quantités échangées sont fixés. واخا هاد المارشي ديال لي بيان سيرفيس اللي هما لي برودوي مجموعين في برودوي، سوا سلع ولا خدمات، هو السوق والمكان فين يتلاقى فيه العرض مع الطلب، حيث ملي كيكون واحد السعر والكميات المتداولة ثابتة، وهذاك هو كيتسمى كامل مارشي دي بيان اي سيرفيس. Un circuit économique, la représentation schématique d'une activité économique entre différents acteurs. Cette activité est représentée par les flux d'échange entre ces acteurs. السيركوي ايكونوميك هو واحد التمثيل تخطيطي ديال واحد النشاط اقتصادي ما بين المختلف الفاعلين. وهذا النشاط هذا كيتمثل لينا في اللي تدفق التبادلات ما بين هاد الفاعلين هذا. كنلقاو دو تيب ديال لي فلي التدفق، سواء كيكون غيال او مونيتير. بالنسبه للغيال، غيال عنده سميه اخرى، فلي غيال او بيان فلي فيزيك. سي لو موفمون دي بيان et services et à l'occasion d'une opération économique, vente de sucre, production de chaises. هادو اكزامبل. هادو هو تحرك ديال لي بيان لي سيرفيس بالمناسبة ديال واحد العملية اقتصادية، بيع السكر ولا انتاج، على سبيل المثال انتاج الكراسي. بالنسبة للفلي مونيتير هادي غتخلينا نفهمو الاولى ونفهموهم بجوج. الفلي مونيتير سي لا كونتربارتي مونيتير دي فلي غيال، هو داك المقابل المالي ديال الفلي غيال اللي قلنا في الاولى الفلي فيزيك. دين اوبيراسيون ايكونوميك، اون شيز اي فوندي ا 150 درهم. ليكزامبل ديالنا واحد الكرسي تباع ب 150 درهم. شنو هو الفلو غيال ديال هاد لوبيراسيون؟ هذا الفلو غيال ديالو هو برودكسيون ديال الشيز، والكونتربارتي ديالو هي 150 درهم. ديك الكونتربارتي هي الفلي مونيتير. بالنسبة agent économique, agent économique est une personne qui a un comportement économique, c'est-à-dire qui prend des décisions qui influencent l'économie d'un pays. هو واحد الشخص كيتصرف بشكل اقتصادي، يعني كياخد قرارات اللي عندها تأثير على الاقتصاد ديال البلاد. واخا un agent économique est défini par agent économique كنعرفوه بلي فونكسيون، لي ressources، لي dépenses ديالو. بالنسبة لي فونكسيون، consommer، produire، épargner. consommer استهلاك، produire انتاج كينتج، épargner كيدخر etc. ressources، revenu، salaire، impôt، recette. الريفوني المداخيل، السالير الأجر، ولي زامبو الضرائب. لي غوسيت هما الإيرادات يعني الأرباح. ديبونس، ديبونس هما النفقات ديالو، الكونسوماسيون، بيمون دي سالير. انت
ننتقلوا دابا للميناج. Ménage correspond à l'ensemble des habitants d'un même foyer qui habitent sous le même toit. هما مجموعة ديال الناس اللي كيسكنوا في دار وحدة، كيسكنوا تحت سقف واحد. بالنسبة لي برينسيپال فونكسيون ديال الميناج هو كونسومي اي ديبارني ان ريفوني. كيكونسومي كيدخر، كيكونسومي كيدخر. هما لي فونكسيون ديال الميناج. بالنسبة لي غوسورس ديالو كيكون هما لي غوفوني ديالو، سواء صالير خدام في واحد شي سوسيتي كيتخلص، ولا عنده مداخل من بلاصه اخرى، مثلا كاري واحد المحل كيشد منه فلوس. بالنسبه لي برينسيپال ديبونس دان ميناج سون سا كونسوماسيون اي سون ايبارن. المصاريف والنفقات ديالو هما لي كونسوماسيون ديالو، لي بارنيني المصاريف اللي كيصرفها في الماكله والشراب والكسوه ديالو، وعاد لي بارني المدخرات ديالو. ننتقلوا دابا لي زونتربريز. لي زونتربريز كنلقاو دو تيب، كاين فينونسيير وكاين نون فينونسيير. بالنسبه للفينونسيير هما اللي كنلقاو فيها لي بونك، لي زورغانيزم دو كريدي، لي انترميديير فينونسيير، لي كومباني داسيرونس. هادو عندهم علاقه بالفلوس، كيخدموا بالفلوس. بالنسبه للفونكسيون ديال لي زونتربريز فينونسيير، برينسيپالمون هو سيركيلي لا موني دون ان بيي، يعني كيروجوا الفلوس في واحد البلاد. بالنسبه لي غوسورس ديالهم كنلقاو لي بارن كوليكتي، دوك المدخرات اللي جامعين كيتجمعوا عندهم، و لي زانتيغي غوسي دي كريدي اوكتروي، ودوك الفوائد اللي كيتاخدوا من دوك الكريديات اللي كيعطيو للناس. بالنسبه للنفقات ديالهم هما لي كريدي و لي زانتيغي فيرسي سور لي بارن. دوك الكريديات هما لي اكوردي، وعاد لي زانتيغي اللي فيرسي سور لي بارن. حط عندهم واحد بلوكي، واحد لاصوم دارجون بلوكيها في البنكات، تزادك فيها لي زانتيغي الفوائد كتاخد عليها. دونك بالنسبه للبنكه راه ديبونس هادي. ننتقلوا دابا لي زونتربريز نون فينونسيير. هما لي زونتربريز سو سون لي سوسيتي لي زونتربريز دان بيي كاملين، كيل كو سوا leur activité et quel que soit leur statut juridique. بالنسبة للفونكسيون ديال entreprise non financière هي برودوير انتاج لي بيون لي سيرفيس مارشون اللي كيتباعو، ان برودوي كيتباع. بالنسبة للغوسورس ديال entreprise non financière هي لي برودوي و لي فون ديال داك البرودوي ديالهم و البيع ديالهم. بالنسبه لي ديبونس ديال لونتربريز نو فينانسيير هما لي بيون ديال لي سالاريي و لاشا ديال لي بيان سيرفيس انديسبونسابل بور سا برودكسيون، يعني لي ماتيير بروميير اللي باش ينتجو حتى هما. ننتقلوا دابا لي زادمينستراسيون. لي زادمينستراسيون كنلقاو فيها دو ادمينستراسيون بوبليك و ادمينستراسيون بريفي. بالنسبه للادمينستراسيون بوبليك كنلقاو فيها غروب ليتا، كنلقاو فيها لي مينيستير، لي زيتابليسمون بوبليك، لي مينيستير وزارات، لي زيتابليسمون بوبليك باغ اكزومبل لونسا، لونكا، لورينفا. لونسا هي لوفيس ناسيونال دو سيكوريتي سانيتير دي برودوي اليمونتير، لونكا لوفيس ناسيونال دو كونساي اغريكول، لورينفا لوفيس ريجيونال دو ميزون فالور اغريكول اتسيتيرا. et les collectivités territoriales هما الجماعات الترابية. واخا بالنسبة لي برينسيبال فونكسيون ديال l'administration publique هي بروبوزي دي سيرفيس نو مارشون، كطرح خدمات اللي ما كتباعش، et d'assurer la redistribution des richesses entre les autres agents économiques، وكتأمن إعادة توزيع الثروة ما بين لي زاجون ايكونوميك الاخرين. بالنسبة لي برينسيبال غوسورس ديال l'administration publique هما لي زامبو لي تاكس، الضرائب. هادو هما الموارد ديالهم. لي برينسيبال ديبونس ديال l'administration publique سو سون لي ريمونيراسيون ديال لي فونكسيونير و الفونسمون دي ديبونس، كتخلص الموظفين ديالها، والفينونسمون دي ديبونس بوبليك. باغ اكزومبل كان واحد المارجينان اللي كتخلصو باش يعاودوا البنيه التحتيه ديال واحد الشانطي ولا شي حاجه بحال هكا، الدوله اللي كتخلصو ديبونس هذيك.
ننتقلوا دابا لادمينستراسيون بريفي. ادمينستراسيون بريفي هما لي انستيتيوشن نو عندهم بيت نو لي كرياتيف. كتكون في السيرفيس ديالهم موجه لي ميناج، وبرينسيپالمون كنلقاو لي زاسوسياسيون. السيرفيس ديالهم كيتوجه بالضبط للاعضاء ديالهم. بالنسبه للفونكسيون ديال الادمينستراسيون بريفي هي تطرح كتعرض واحد السيرفيس نو مارشو اللي ما كيتباعش بالنسبه لي زاديرون ديالهم، الاعضاء ديالهم. لي ريسورس ديالها كتلقاهم هما لي كوتيزاسيون المساهمات ديال اعضاء نيس. وبالنسبه للنفقات هما في كان نفقه ديال لا جيستيون كورونت ديال الاداره ديالهم. بقى لنا لو غيس دوموند. لو غيس دوموند غوغروب تو لي زاجون ايكونوميك على ليترونجي، كاع دوك لي زاجون ايكونوميك اللي كتعامل معاهم الناس اللي كاينين على داخل الدوله عندنا هنا، كيتعاملوا معاهم كي اكسبورطيو كي امبورطيو من عندهم، هادو كيتسمى لو غيس دوموند. بالنسبه لي فونكسيون ديال لو غيس دوموند هو ديشونجي افيك لي زاجون ايكونوميك ناسيونال، مع لي زاجون ايكونوميك ديال الدوله ديالنا حنايا هنا. بالنسبه لي ريسورس ديالهم هي فاش كناخذهم من عند كنجيبو واحد شي امبورطيو شي حاجه من عندهم تنخلصوهم. داك الخلاص ديالنا حنايا راه هو لي ريسورس ديالهم. والعكس بالنسبه لي ديبونس، فاش كيكسبورطيو كيخلصونا. دونك راه كنشكركم على التتبع ديالكم. ما تنساوش لايك سبسكرايبس ابوناو باش توصلوا بالجديد، وبطبيعه الحال هاد لاكلوجه هادي باش توصلوا كل مره بجديد. حاجه وحده، ما تنساوش تبارطاجيو مع صحابكم باش يستافدوا حتى هما. شكرا لكم.